جا حجي لي يابا خلينا نتفق، مو اتفقنا على عنوان الاصلاح وماكو عاقل ما يتفق عليه، هم نتفق على الازاحه. اجا حجي لي شلون يعني هاي الاحزاب كلها نشيلها نذبها برا هيك نطلعها، لو اكو احزاب بالعملية السياسية. هو شنو الركن الاساسي؟ انا اتحدث سياسة، ما اتحدث يعني نزعات داخلية. الركن الاساسي اللي تقوم عليه اي عملية سياسية ولا سيما في العراق العملية الديمقراطية، مو وجود احزاب. دنطيني احزاب. اذا نتحدث عن ازاحه جيليه عن طريق التظاهرات اللي اوردها سيد مناف وجنابك ايضا اوردتها وهو رد عليك، هذا تقمز مال جهال، مال زعاطيط بصراحة اقول. شنو مال زعاطيط؟ هذا تقمز مال جهال. تظاهرات؟ 5 6 يطلعون يقمزون، وانا رجال شايب اسلم لحيتي بيد من يقمز بساحة التحرير بعنوان ازاحه جيليه. شنو هالمنطق؟ شنو هالمنطق العقيم هذا؟ هذا منطق عقيم اخي. شنو ديمقراطية؟